على نص بوشون على الفرق الكبار. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تحية طيبة لكل من يتابع قناة ناصر تي في من داخل ومن خارج الوطن، من الشرق إلى الغرب، إلى الشمال إلى الجنوب. تحية خاصة لكم بالمناسبة، اليوم رانا الجمعة 30 ماي 2025، حصريا على قناة ناصر تي في. سوق بلدية الأربعاء يعود من جديد أو يحيا من جديد بعد غلق دام عام كامل. يعني السوق هذا ما شاء الله سوق فيه الكباش بقوة، يدخلوا من كل مكان. لهذا يعني كي يعاود حل السوق هذايا رانا فرحانين. اذا بالمناسبة خوتي، بقى اسبوع فقط لعيد الاضحى. التغطية تاعنا مازال متواصلة كما وعدناكم حتى الاخر يوم، وقناة ناصر تي في تواصل حتى مر العيد. اذا نبداو ونشوفوا واش راه يقول كبش العيد اليوم هنايا بسوق بلديه الاربعاء. نبدا مع خونا هذا مهبطهم مش من pas semi-remorque يا خويا، راهم في ال semi لهنايا. واش راه يدير خونا؟ نعم، 14 ونص خيار يا اخي، خيار، d'accord. خوتي الخير هدايا راهو يقول 14 ونص خيار، يعني دوك نوري لكم تشوفوه، يعني 14 ونص خيار. هاوليك الموديل كامل هذا هو. هاولي هذه سمة البيع يعني. ما نعوضها ب 500 مليون وهو على باله باباه من الله برصة الثانية. هيا باش نحسوا باش نكونوا. إذا نزيدو نشوفوا خرفان صغار، شوفوا الناس كش راهي دايرة على الخرفان الصغار. يعني الان ولا طالب كبير على الخرفان الصغار. اياد راه واش راح يقول لنا؟ واش راه يقول حبيبي؟ او هبل. شحال؟ لا غير هبل. قولي شي شحال؟ 85. هاك كنت كبشة رومانية ب 85، شحال؟ 10 كيلو هذاك؟ رومانيا خير منه. اه، 10 كيلو هذاك، يقول 85، 8 ملايين ونص. اذا كيما راكم تشاهدوا خاوتي، 8 ملايين ونص، صدق او لا تصدق. شحال الميزان؟ شحال؟ 10 كيلو. شحال هذو؟ هاك 10 كيلو ميزان ب 85، يعني ديروا ال calculatrice وحسبوا شحال. يعني احنا العيادة هذه ما نحكوش عليها انها ميزان، ولكن يعني تولي يرد يدخلوك في الميزان، لازم يدخلوك في الحرام يا اخي. هذه هي. نواصلوا ونشاهدوا واش راه يقول السوق. اذا راكم تسمعوا صراحه، يعني الناس ما ولا تستوعب في الاسعار تاع الكباش صراحه. نزيدوا نروحوا عندنا خونا من هيك راهو جايب لنا كبش والغاشي راه داير عليه. يعني خالتي الان يعني ولات شغل كانها اللهف، سبحان الله. يعني الناس مساكن تحوس وين كاين كبش رخيص ولا نشوف. اذا كما راكم تشوفوا الاخ هذا جاب لكم ثلاث كباش، وهذا قد سمونا 11 و200، والبيع مازال bien sûr. جاوي هذا. 11 و200 هذا. طاولة 11 و200. وهذا من وسامو خونا شبيب هذا 11 و100. الله يبارك، ما عرف يطلع راسه. الله يبارك. وش داروا منا حبيبي؟ وش داروا خونا؟ وش داروا؟ هذا نبيع. الله يبارك. وش كحلوش كحلوش؟ هذا 12. 12 مليون لكم 12. نزيدوا نواصلوا ونشوف. اذا نزيدوا نشوفوا مع خونا هنا وش يقول خونا؟ ولا 12. 12 مليون. اذا 12 مليون. انا خويا لا لا رسول صور. صحيت خويا، اروع يا القروري. شوف. وانا بتاعته 13. 13 قال لكم، يعني 13. روح ابو الحيل عشان يعطيك العافية يا عزيز. اذا خوتي نذكركم انه يعني السوق راه فارغ شوية، bien sûr الناس ما كانتش على بالها بلي سوق الاربعاء يعاود يحل، ولكن quand même المال راه موجود بكثر، الله يبارك، ولكن الحالة راهي حامية. خويا واش راك اخي؟ فرنسيا لاباس مليح بخير bien لاباس، راك تبيع راك تشري؟ نشرب. وكيفاش؟ ما فيهاش. ها خونا قال لكم ما فيهاش يا خويا هكذا. السلاح والله ما فيها السلاح. c'est vrai، والله غير c'est difficile يا خويا، ربي يجيب الخير خويا العزيز، c'est gentil صحيت. زيدوا نشوفوا هذوما واش راه يقول خونا حبيبي؟ داروا شحال داروا من خويا؟ 11 و200. الله يبارك، هذه 11 و200. الحاج العينين تولي تشوف. سوونا للبيع خونا، سومة البيع عطاو ساوموا 11 و200. انا وين نشوف الغاشي نروح نجري يا خوتي، يعني on sait jamais، بالك راهم يبيعوا رخيص، بالك راهم يمدوك باش بونيس. والله العظيم يا خويا واش راه نديروا؟ واش داروا من الزين؟ 13 مليون، باع ب 13 مليون. بعنا ب 13. واش رايك شيخ؟ يعني لا لا. هذه سهلة. اذا عندكم هذا الكبش، الله يبارك، وخونا قال لكم السمونه ب 12 مليون. والبيع ربع شويه؟ ازاد شويه، صح. بارك الله فيك العزيز، صحيح. نزيدوا نواصلوا ونشوف واش راه يقول السوق الاربعاء، هكذا نبلغوا خاوتنا quel que soit التجار ولا المواله ولا حتى الناس اللي تشري انه السوق الان يولي يحل كل يوم هكذا خاوتي، يعني تقدروا تجوا كل يوم حتى الاخر يوم تاع العيد ومن بعد يولي بالجمعة كالعاده. نزيدوا نشوفوا القطعة هذه واش راهي تقول. شحال عطاو خونا؟ اه 11600. اذا خاوتي هذا سمو 11600، هذا قال لكم 11600. هذه غبائيه، هذه الصلاة تاع الباطل، راه عندك 20 عام. هذه هي وهذا هو. الناس راهي تشري يا خوتي. انا هذا هو الشيء اللي حيرني، انه الناس هاوليك يربط فيه. هي الناس واش نقولوا، يا حليل ولا والله ما على بالي، انتم حكموا، خوكم ناصر ما ولاش يتكلم كاع. يقول له عين، واحد يقول له شاعر، واحد يقول له قرعه. عندنا كذلك القطعة هذه. هاكا تسمع 12 ونص خوتي، البيع 12 ونص. يعني السوق هاولي كيفاش راه. وجبت لنا حبيبي، الله يبارك فوق، الله يبارك. واش يكون السن تاعو هذايا؟ سداس. ها اسمع، دا يروح في حال خير. لا لا، اي واش بيك؟ او يضرب ياو، ها كيما تحب. ها واسمو سموك في هدايا؟ 11600 تاع بقر هذا. لا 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 لا، الله يبارك. والبيع بعيد خونا هكذا 11600 ما ساعدكش كل فري هدايا. الله يجيب راس مالك. هكذا قال لكم الله يجيب راس مالك. خويا الله يعطيك الخير، بارك الله فيك. نزيدوا نواصلوا هاكم. خويا العزيز لاباسك مليح؟ نزيدوا نشوفوا حبيبنا واش راهو يقول. انا ما نكوبيش الفيديو قاعد المرة، ما نويش نسقسي، خلاص نخرج اللعب. شحال دارت الخير منا خويا؟ شحال خونا؟ 11 ونص. الله سامو ب 11 ونص. هذه هي، شوفوها مليح يعني، قولوا لي. نزيدوا نشوفوا هذا الخير منا واش داروا منا حبيبي؟ 12 سامونا ولا البيع؟ البيع 13، البيع 13 مليون. شحال منا؟ البيع 13 خويا العزيز. انا ما هذه هي سما خلاص مش 6 ملايين خلاص. وهذا شحال داروا حبيبي؟ سوينا ب 10. والبيع؟ بيع بنهم ب 11. قال لكم 11 البيع، وهذو مبيوعين وهذو ما البيع 11. كبيشو ولا يدير 11 مليون. كنت تضحكوا على كبيشو، دوكا كبيشو راهو مشانو خو. سوينا ب 10. هذه هي، هو الشعب مساكن راك. C'est bien dommage خاوتي، صدقوني غير c'est bien dommage. نزيدو نمشيو ونشوفوا خوكم ناصر ما راحش يكوبي الفيديو اليوم. المسغر واش سوونا في الكبش هذا؟ 12 900. 12 واش يكون؟ ثنية، ربع خروف؟ ثنية، الله يبارك. و12 خلاص ما يتباعش، ما يتباعش 12. شحال مازال؟ شوية شحال؟ 13 مليون. ها؟ هكذا هاكا تسمع قال لكم 13 مليون. هذا شريته تعاود له البيع ولا مربيه نتايا؟ كان في الدار ها؟ الله شحال هذا تاع الدار وليدي؟ صحيح 13 مليون. 12 900. طيب. 10 900 عطاو. هذه سما الهضرة الحالة راهي كاع فوق 300 اورو خاوتي، هادو صحابنا لا متبعنا من الغربة، الهضرة كاع فوق 300 اورو، ما كاش تحت 300 حتى 400 اورو. واش داروا من حبيبي؟ 13. الله يبارك، سوينا ياك؟ البيع 13 ونص. خاوتي هو كاين يقول لك ما تصورش يا اخويا، اسمها شغل secret secret. الله يبارك. وش بيه هذا؟ واش دار حبيبي؟ 13 خويا، 13 اسمع 13. 13 ولا تلقون بطاطا. 13 وتاكل بهم البطاطا. اسمع خويا هذه هي. وهذا واش دار الحلوش هذايا؟ واش دار شيخ؟ 12 8. 12 و 800. يعطيك الخير. سلم. والله العظيم غير تحير خويا، تحير تحير في l'Algérie هذه. وساوموك شيخ منا؟ 13 خويا. الله يبارك. والبيع بعيد قريب شويه؟ ماهوش بعيد بزاف. ها؟ واش يكون السن تاعو هذايا؟ اثنين خويا. ثاني هذا. انا هكذا ما نشريش كبير شو مرة. انا خلاص واش الله كاع فوق 13 يا سي محمد. والغاشي طاير خوتي. واش داروا منا حبيبي؟ قدور قدور واش داروا منا؟ اه واش دار؟ ما ساوموناش. هو ما يحبش يقول prix على كل حال، ماشي ما ساوموش. معليش. لا قال لك ما تصورش، هذا راهم في 13 و700. 13 و 700. 13 و900. 13 و 900. بارك الله فيك خويا. ما تصورش. شيخ واش دار من الكبش هدايا؟ الله يبارك. عيادة ب 11 والبيع راه بعيد قريب شويه. ماهوش بعيد ها؟ 11 ما يروحش. علاه؟ هكذا. ودوك هذا كيف دراهم ما لحقوش ولا شنو؟ نعم. طالب 11 ونص خويا. طالب 11. عيش واحد وشي قال زي مزيان. يعطيك الخير يعطيك الخير. صحيح. اذا هاوليك كان 11. يشاو ما كنا نبقاو يقولوا مزيان مزيان مزيان. الله بارك الله فيك، ربي يجيب الصوت. هذه هي. زيدوا ندوز عند حبيبنا. ضرباتك سميشه واقيلا حبيبي. الله يبارك. واش دار الخير هذايا؟ شحال؟ 12 700. 12 700. واش يكون تني ربع خروف؟ أربعة. وسومك. نزيدوا نواصلوا نشوف. هذه هي. والبيع شحال يروحوا إن شاء الله؟ يروحوا 13. 13. خاطرهم عطاونا 13 يروحوا 13 يا اخويا. وحاب السوق واقيلا؟ يلا يمشي هي. يمشي يا يلا ما شاء الله. غالي السوق يا اخويا. واش يغلي؟ انا راني نحوس على كبش تاع 7 ملايين، مازال ما لقيتش، بصح انا كبش تاع 7 ملايين كيف هذه يا اخويا؟ شنو 7 ملايين خلاص؟ منين يوريوها نحوها كامل حساب لا ترى تقريبا من 9 لفوق. ودي من 10 ما تجيب 9. الله غير يا حليل يا ودوك اللي يخلص. خورتي تاع الفيسبوك. ودوك اللي يخلص حبيبي، اللي يخلص جملين ثلاثة أربعة كيف؟ وعيت. يخرج في جملين. ها؟ كاين bien sûr تاع البلدية، تاع البلدية يخرج. زيد الشهرية. هكذا. وعندي جوج دراري وكاري. يا حليل والله غير يا حليل خونا، واش نقول لك؟ صحيح. والله غير ربي. قال لك كاين اللي يخلص الجملة، وكاين bien sûr كاين بلديه مساكين يخلصوا الجملة. عيب والله لا عيب. واش راح دير؟ واش دار الخير هذا منا حبيبي؟ 10 والبيرة من بعد شويه. قريب. لاباس خويا العزيز. 10 والبيرة قريب. والخير هذا واش دار خويا؟ حبيبنا شحال داروا منا؟ انا 11 700 و 11 ونص. 11 700 و 11 ونص. هذا المعايز. او 12 12. هادو 12 13 مليون، هادو 13 وهادو 12. هذه هي ان شاء الله يا خوتي. خوكم ناصر، نزيدوا نشوفوا منا. كيما قال كنا قاعدين غير نتصاور. 13 و200. اسمع هذه هي. الله يصحب الفيديو تقول لنا غير ديروا غير النار. الله غير صح. والله غير ديروا النار وفتنه. والله ما فتنه يا بيبي. والله غير فتنة. والله ما فتنه، حنا نصوروا. ماشي عليك انت. ايه صحيح. الهضره إيه. الزايده ما كان لها. لا لا ما نهضروش والله ما نهضروا، خوك ناصر ما يهضرش زياده. انا نقل الصوره. إيه. يا حليل والله يا حليل والله يا حليل الناس، يا حليل دب عليك انت رزقك وتبيعه كيما حبيت. ماشي رزقي. هذه هي يا خونا، رزقك تبيعه كيما حبيت. ربي اللي ما كتبش ربي ما يسحبش. صحيح. وهذا شحال داير من اخونا؟ 11 800. الله يبارك. اذا كما راكم تشوفوا خالتي والله غير عظيم، يعني شيء غريب جدا. هذا ما سوى 13 هكذا. والسوق يعني قلت لكم يعني السوق هذا ما عمرش، يعني لانه الناس ما كانتش على بالها بلي سوق الاربعاء راح يحل، ولكن خوتي الكباش راه موجوده بكثره. الناس مساكن شوفوا يعني راهم دايرين على الكباش، وين يلقاو قطعه تاع كباش يدوروا عليها. اسعار ما لقيتش انا حتى تاع 9 ملايين ما لقيتش، يعني الهضره فوق 10 ملايين كما قال لكم خونا، وقال لك يعني شكون اللي مازال يخلص جملاين، ولكن هي صح الناس مازال تخلص جملاين. خوتي خوكم ناصر دائما همزه واصل ينقل لكم الاحداث على المباشر، ما نزيدوا ما نقصوا عليها. نقول لكم تهلاو في رواحكم، الجزء الثاني مازال انتظرونا دائما في قناة ناصر تي في. تهلاو في رواحكم، السلام.